Bonsoir mes amis, salam alaikum. Donc nous sommes toujours le 22 décembre. On a comme une vidéo sur les mots sociaux. Les mots sociaux, les vidéos à les vols au détriment de l'État algérien et surtout du citoyen. نهضر الناس اللي قاعدين عندهم عطاتهم الحكومة عطاتهم dans le cadre تاع l'ANSEJ. هذيك c'est notre histoire. C'est une mauvaise chose qui a été faite par le gouvernement à l'époque. مدوا للناس يجيبوا الكاميوات، les banques عطاهم دراهم جابوا لي الكاميوات ما خدموا بهم، يخدموا بهم ولا ما يخدموش ما عارفش يديروا بهم، ونهار au moment de remboursement ما حبوش يرمبورسيو والحكومه انا درت لهم لي شيونسي وبداك تسمح لها انا على بال رايحه لهادشي. Ce qu'on appelle de la dilapidation, c'est une sorte de dilapidation d'argent. والناس عاطين لهم دونك لي هادو لي دي اف ام هادو يمشيو بهم زعما باش يخدموا زعما نورمالمون اونيتمون. هما واش يديروا؟ يلادو يترينيو بهم باش يسرقوا ويسرقوا نابورت كوا. هذوك تاع لي تروطوار يديوهم، وهذوك لي تاع الشتاء هذوك شي با كومون لي زابيل تاع الحديد اللي يديروهم باش سا بيرمي با يدخلوا الخماج في لي كانيفو داوهم ويبيعوهم، ولي كابل تاع التليسيتي تاع الانترنت تاع نيمبورت كوا يديمونتيهم ينحيو لي كانيفو وعندهم لي ترونسونوز وعندهم لي سياميطو ويقطعوا لي كابل لا فيبر اوبتيك يقطعوها ويكوبيو الانترنت للشعب ويدوا يبيعوها بالكيلو. وقلت يا ولدي يا استاذ فليو هذا قد سخن، هذا كثر من التيروريزم، كثر من التيروريزم سي بيغ. ناس تخلص في الانترنت وتشوف التريسيتي حتى يكوبيو لهم التريسيتي، يديو لهم لي كاب تاع التريسيتي ويبيعوهم بالكيلو، ودوك نولي لما نبيعوهم. نهضر لكم على اون انفورماسيون، هادي سا سباس في سكيندا قريتها اليوم في الجورنال اليوم، سي ريسون. Dans une ville à 10 km de Skilda, واسمها بوزعرورة. 2 km de câble vol. سمعتوا؟ 2 km de câble، 2000 mètres de câble تاع التريسيتي كوباوهم وخلاو توت اون سيتي تاع لا ديال بلا تريسيتي. دوكا هادو السراقين سيدي، السراقين هادي خدمتهم قلت لكم في النهار راقدين افون نوضو يضربوا كاشيه تاع الزطله، يضربوا دو كاشي ويضرب قالوا الشيره يضرب ويضرب قعاوج يضرب، ومن بعد يروحوا يتعشاو ويروحوا يباتوا يسرقوا. دوكا كي يسرقوا لي كابل هذا انا قلت لكم au début de ma vidéo، قلت لكم يا دي ريسولور. شكون هما لي ريسولور؟ لي ريسولور هذو يخدموا au vu au sud de tout le monde، يخدموا dans les grandes villes، يخدموا même في الجزائر هنا واحد في واد وعيش يخدم، واحد du côté de ليبي عندهم واحد الشغل خردة ويبيعوا زعما يشيلوا الحديد عليك واللي تان واللي حاب يطيش لافابو يشري. مي هما سيدي يشيلوا مع هاد السراقين يشيلوا دو لا فيبر اوبتيك، ويعرفها بلي سي لا فيبر اوبتيك باسكو الكوت شير ليطا هاد لا فيبر اوبتيك. شكون لي بيي والجيري elle a fait un effort pour utiliser la fibre optique dans l'internet.
pour que les Algériens, l'administration, les ministères يخدموا parce que la fibre optique c'est هذا يسرقوا هذاك اللي يشري لا فراير روحوا تشوفوا انسان خارج لابس واحد البلوت تاع خارج بلا كريس ويجيبوا له لا فيبر اوبتيك ويجيبوا له لي كارت تاع التيليستي وجاي يقول لهم منين جبتوهم هذو اعطيني لا كارت ناسيونال معليش نشري هذيك اعطيني لا كارت ناسيونال ونكتب انايا هاو فلان بن فلان بعث لي تا جور هاو واش بعث لي وهذا خلصتك بلا ما دير السومه قلت كنت يا ديسباريسيون دو كام ليس السيكوريتي يروحوا عند الفرايور هذا يقولوا راهم يبان ونجيبهم احنا هنا يروحوا يبيعوا له يخلصوهم يدخلهم للداخل ومن بعد هو ما يعرفش يدير بهم يعاود كاين لي كابل يعاود يحرقهم يذوبهم وينحي منهم البلان وما نعرفش نديروا بالبلان حصل عاودوا رجعونا اليبوك تاع باري اون 1800 كانوا الناس عايشين سو لي بون عليها رجعونا هكا رجعونا en Algérie. Plusieurs ont été arrêtés. C'est de sécurité خدمة. J'ai lu, on يتبع ce pays. J'ai combien d'années on يتبع. يحكموهم ويديوهم ويعاودوا يخرجوا. Pourquoi يخرجوا؟ parce يعطيهم des condamnations. عام 6 شهور عامين وتجي اونتر طون تجي لا كراس ويخرجوا ويعاودوا يروحوا يسرقوا. اي لي ريسيديفيست دون لا لوا في القانون الجيريان il existe un récidiviste multirécidiviste. Ça permet de lui augmenter la peine. لا درتو مع اللوب عام وعاودوا ولا بور لو ميم ديلي سرق الكامل زاد سرق الكامل يطلع له 5 à 10 ans. رانا شوف رانا ضد رانا هاد لافير تاع لي كابل سورتو لي كابل اوبتيك لا فيبر اوبتيك كي بيرمي وسائل السيكوريتي يخدموا الكوميساريات تخدم عندهم لي هادو تاع ميمير يخدموا بالانترنت et on bloque toute une administration, tout un pays à la gêne, un bout de fibre optique. Les diplômes même pas 209 qui بيع يشري عند الرسول. Alors أنا ما أخبيش عليكم je suis très déçu par la justice qui est très يعني cool مع هذا والناس يعطيهم المبررات ما لقاوش الخدمه alors que moi j'étais directeur de la sécurité d'un grand groupe ici en Algérie وحكمنا des agents de sécurité خالصين خدامين pendant leur faction يسرقوا في الكام ويعاودوا يعطيو الدوطر يجيو ويبيعوها. هذه لا ليبي ما نلقاوش الخدمه ما ياكلش. moi j'ai vécu ça. Il faudrait que l'État fasse très attention. Et le seul moyen de faire attention, c'est de faire condamner les gens lourdement. راني قلت لكم كي واحد تحكمو كرشو عنده il est constipé لازم يشرب الدواء pour dégager هكذا حنا. il faut qu'on mette هاد الناس اللي تسرق لي بوندي هادو في الحبس pour longtemps pour les faire disparaître. باش يبانو 10 سنين ما يبانش 10 سنين ما يبانش على بالك سي سولاجمون pour l'état algérien pour la société. كون نديو كاع لي بوندي كيما هادو pour 10-20 ans on aura assigné le code تاع البلاد. Allez, merci mes amis.